يعني كمان حق عليه هنا، يعني كمان بدينه هاي كمان. هي قطع. يا الله وين جابه؟ يا الله. بس كمان حق عليه. طلع من وين ضرب؟ وين فرغ؟ ضل رايح هيك رايح دغرية؟ اسمع سيارتين ضرب لنا. لا سيارة هي حاوي ابصر شو ضرب هناك قبله. هي حاوي زبالة خبطها. هو حاوي زبالة خبطها بعدين خبط الشب. ايش انا بطلع هناك ومضروب هون. في شيء هناك كمان مضروب. خبط الحاويات. شو؟ ضوء ضوء عكس. هاي عندي كويسة مليحة. اسمع طفي الضوء ممكن نصورها. طفي الضوء. طفيها. طيب هو وين هسه الآن؟ شو مبين؟